لو حاولت تثبت اكستنشن على بيرب وقابلتك الرسالة دي، فده معناه انك محتاج تحمل جايسون. جايسون هو مشروع بيسمح لك انك تستخدم كلاسات جافا من خلال بايثون كود، او بمعنى تاني بيحول كود البايثون لجافا بايت كود. وعشان تحمل جايسون هتضغط داونلود من الموقع الرسمي، او من بيرب سويت هتضغط داونلود جايسون، وهنا هتختار جايسون ستاند الون جار. بعد كده هتضغط على فيرجنز، وهتيجي عند احدث اصدار وهتضغط على براوس. هتختار جايسون ستاند الون رقم الاصدار دوت جار، هدوس اوكي. بعدين اعمل سيف علشان احمله على الجهاز عندي. بعد ما يتحمل معاك هتفتح البرب، وهتيجي عند settings تضغط على الاكستنشنز. عند بايثون environment هتضغط select file عشان تختار مسار الفايل الجار اللي اتحمل معاك، وهتدوس على open. بعد كده هتخرج من السيتنجز. لو جينا نجرب تاني هنلاقي ان الانستول بقى شغال معايا، وهنا بقى installed. هنا التايب بايثون وظاهر لي اهو successfully loaded، وبكده اقدر اثبت اي extension بايثون على بيرب سويت.